سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نتلاقاو في فيديو جديد. اليوم البنات غادي نصور لكم الروتين ديال الليل، العشيه مع الليل. غادي نبدا ان شاء الله من اليوم من هنا. جينا دابا الموندو كونفينينس، باغا نضرب فيها هكا دويره. موندو كونفينينس هنا الناس عندنا كتبيع داكشي ديال الاتات العربيه، وغادي نشوف باغا واحد المهم خاصني شي حاجه هكا بالطريق ديال الكولوار، وغادي نشوف شنو باغا نشوف ثاني. البلاكار ديالي ما فيش دوك لي زيتاجير، ما كاينه غير طبقه وحده بلاصه العلاق. الوغ هنا ملي كنت خديتو غادي نشوف دابا شنو كاين. المهم الواحد يشوف وابخي ان شاء الله نشوف شنو غادي. شفت ديجا وحده في السيت، ما نشوفوا شنو كاين، يكونوا جايبين شي حاجه احسن. يلا معايا البنات. انا اول حاجه ملي دخلت صورت لكم، هي في الدخله كتلقاو بيوتات نعاس هما الاولين. درت لكم هكا جوله في بيوتات نعاس اللي كاينين، ماشي كلشي، صورت لكم موديلات هكايا غير باش تاخذوا فكره وتشوفوا حتى الاثمنه. حاولت نقبط لكم على الاثمنه. هنا الصراحه موندو كونفينينس عندها الاثمنه مناسبه بزاف، ولكن راه ماشي داكشي ديال خاصك تحافظ عليه. انا خديت بيت نعاس دابا عندي 3 سنين 3 ans. خاصو غير المحافظه كيبقى مزيان، ماشي مهم خاصك تحافظ عليه، ماشي ديال انك تعطيه الدق بزاف. هاد الموديل البنات هذا جاب زوين حتى هو، هذا اللي صورت لكم قبل، كيكون عنده داك تيت دو لي طالع. هذه بحال تقريبا لا كومود ديالي، وحتى الميغوار حتى هو بحالو. غادي نشوفوا هكا دوره خفيفه في هكا في بيوت الناس. وابخي من بعد مشيت صورت لكم، بديت كنشوف هذوك ما عرفتش اللي كيجيو في الكولوار، هذوك الموبيل اللي كيجيو في الكولوار مع الميغوار حتى هو كان خاصني. وغادي تشوفوا وقولوا لي كيف جاوكم. صورت لكم حاولت نصورهم كاملين، الموديل اللي حطيت تما صورتهم كاملين، ومي اللي اختاريت انا ما صورتوش حتى يجيبوه لي ان شاء الله، وغادي تشوفوه في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. انا جيت على ود بحال هادو اللي كيكونوا هكا كيجيو في المرح في الكولوار في الدخله. كاين ما عجبنيش هذا الموديل، غير كنصور لكم باش تشوفوا حتى لي بخي. هذا التحتاني هذا داير ليه 225 اورو، والمرايه 54 اورو. ولكن انا هذا الشكل ما عجبنيش حيت ديجا عندي في بيت النعاس، وبيت النعاس وهو براسو باغا ما بقاش عاجبني. راه كاين هذا، غنمشي نشوف ليه بان ليا واحد اخر. انا باغا البلون، شفت واحد الموديل بلون كامل هكا. كاين هذا الموديل البنات تا هو داير 273 اورو، كاين تا هو ما عجبنيش. وكاين هذه المرايه ديالو دايره 146 اورو، ما عجبنيش حتى هذا، ما عجبنيش. كاين هذا تا هو ب 254 والمرايه 128. كاين عاوتاني البنات بالنسبه للكغي النوار، انا ما عنديش بزاف مع الالوان، كيعجبني البيض كيجيني هكا نقي وكيبين الدار كبير. كاين هذا بالنسبه للبخي 245 والمرايه 193. البنات كاين هادو تا هما مزويناش، ما عجبتنيش. هادي دايره 273، هي زوينه ولكن انا على حسب داكشي اللي باغا انا. ما هذيك هي بحال ديالتي اللي عندي في الصالون. نوريكم بعدا هذه وراهي القبل هي نوريكم. هذه نفس الحل اللي عندي انا في الصالون. انا عندي صغر من هذه، عنديش في هذه البلاصه اللي زايد دايرين معاها. هذه زوينه ولكن صغيره، هذه صغيره.
المرايه ديالها دايرينها هاك، هي صغيره هاك. انا عجبني واحد الوحده، غنمشي نشوف مازال نكمل واش كاين. هاد البنات، هاد الموديل البنات زوين. شوف الا كان في البلون غنصورو ونسولهم. هذا كاينين فيه هادو، كاينين فيه مجوره بحال هكا هكا. وعاد باش المرايه دايرين ليه مرايه، تقدر تاخذ واحد المرايه كبيره دايرين ليهم هادي صغيره 128 وواحده 149 كيجيو بهذا الشكل زوينه. كاين ما عرفتش واش فيها الالوان. هادي بلاصه ديفانوات، هذا هو ديالي انا بحال هذا عندي، لا التوب ديالي انا ماشي هكا. كاينين هادو، كاين في الغوج جو بونس ديالي انا. ها هو هذا Francesca Mone, attesa in accoglienza, grazie. نمشيو نكملو. البنات هما هادوك اللي قلت لك انا نورمالمون عندي غير هادي بحال هكا والفوق وعندي وحده. مي هادو ها نتوما شوفوا كيديروهم، كيديروا لكم مجوره. وهادي غادي نصور دابا. هادو هما لي بري ديال كل. الا زادوا لك اي حاجه، الا زادوا لك شي تيغوار ولا زادوا لك شي ايطاج صغيره ولا كبيره على حساب. هادو هما اللي عجبوني. ها هو شوف كي دايرين، كتجر هكا اوبس هكا زوينين. هذا بالنسبه لهادو كيديروا لك الوحده ب 85 اورو. المهم انت كتختار كيفاش ديرهم، كيفاش تقادهم، كيف ما بغيت تقادهم. ها انا عجبني هذا الشكل هكا داير، وحتى هذا الشكل هكا زوين بحال هكا. انا معذبني داك البلاكار ديالي فريمون ديما كيبقى مرون باسكو ما فيهش هاد لي زيطاج. دابا خرجنا من موندو كونفينينس. لقيت هذاك الموديل اللي قلت لكم البنات اللي كان عاجبني، اللي كنت شفت في السيت لقيته، وغير المرايه اللي ما عجبتنيش. ما لقيتش مرايه زوينه تجي معاه، حتى تشوفوا ان شاء الله. ما صورتوش ليكم، تشوفوا ان شاء الله ملي يجيبوه. وسينا دابا هيا كاينه ميزون دو مود، غندخل نضرب فيها دويره الا كانوا فيها، نشوف الا لقيت شي. كنت خديت المرايه ديال الصالون، خديتها ميزون دو مود. غادي نشوف واش غادي ما نعرف، نشوفوا واش كاينين المرايات اللي زوينين. انا دابا جيت ميزون دو مود. كاينه حدا موندو كونفينينس في بولونيا، حدا بالنسبه للبنات اللي ساكنين هنايا زوينه. كتعجبني بزاف الديكوراسيون، كتعجبني بزاف. عند المرايات راهم غنمشي نشوف. شوفوا البنات هاد الكراسات شحال زوينين فنين هكا بالمبره. 150 اورو الواحد. كاين فهاد لاكولور فيها واعر، فريمون عجبوني. هاد لاطاب كامله واعر زوين. كتعجبني لا ديكوراسيون بزاف. نصور لكم شويه. هذيك الشبيكه اللي كنت خديتها من هنايا، داك اللي دايره في الصالون عندهم هاد الشبيك زوين. اجي نصور لكم، غيجي الفيديو طويل، غنصور شويه لقطات. نمشي دابا هكا جيت فين كاين سبيكي، فين كاين مرايات غنصورو. البنات كاينه هذيك المهم انا نصور لكم، ولكن شي وحده اللي غادي تجيني مع هذيك اللي مع هذاك اللي خديت ما كايناش. كاين هذا الشكل نو ما يجيش حتى هويا. اللي عندي في الصالون بان فيها ما عرفت، لا هي بحال هذه ولكن كبر منها شويه. كاينين اشكال زوينين، ولكن على حسب الموديل اللي باغا انا ما لقيتش. بدي هذا الموديل المعروف جدا زوين.
هذه شويه فيها واحد بحال تقليدي، شويه فيها توش تراديسيونيل 80 اورو، واللي وراها دايره 140. كاينه هذه وحده صغيره عجباني ديالتي انا بحال هكا، بحال تقريبا بحال هذه. هذه زوينه، هذه صغيره زوينه، نخلي واحد يدخلها في الديكوراسيون، دايره 20 لا 13 اورو. البنات الفيديو ديال هذا الفيديو البنات غيسالي هنايا، جاني الفيديو طويل ما بغيتش نديرو لكم هكا طويل. غادي تشوفوا الكماله في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نلوحو من وراه. نتمنى ان هذا التور اللي درت لكم عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.